مرحبا، كيف الحال؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم حبينا نجيكم بال toy poodle. هذول toy poodle small breed، طبعا هذول موجودين بفرعنا الجديد. حبينا نجيب لكم اشي جدا مميز بالفرع هذا. طبعا هذول toy poodle وارد اوكرانيا، معهم الباسبور، ال microchip، full vaccine. طبعا الكلاب طلعوا احجامهم كتير صغيرة، طبعا بالواقع كتير اجمل، طلعوا احلاهم لونهم، طبعا هم كتير سنافير. طبعا هذول الكلاب موجودين في محل Zoo Keeper، طريق المطار، مرج الحمام. اهلا وسهلا فيكم، بتشرفونا باي وقت. مرحبا، كيف الحال؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم حبينا نجيب لكم toy poodle red brown. هذول طبعا عليهم هيك بياض من هون كتير حلو. طبعا هاي من احلى واجمل.